بسم الله الرحمن الرحیم. فضیلت الشیخ قاری عبدالباسط عزیزی صاحب جو میرے بھی شاگرد ہیں تھوڑے وقت کے، تو میں ان کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں. قاری عبدالباسط عزیزی ماشاءاللہ اس ہمارے بھائی کے آواز میں اللہ نے بڑی سوز و ساز پیدا فرمائی ہے، اور بغیر سپیکر کے بھی آپ سنیں تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو مزہ آ جائے گا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. سبحانه وتعالى عما يشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى عما يشركون.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات وما في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم.